سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم شيوات اسراء. اليوم البنات جبت لكم كيكه بالحامض لعشاق الحامض. كتجي لذيذه بزاف، كتجي هائله. الا جربتوها غادي تولي هي المعتمده عندكم. كتجي هشيشه رائعه رائعه في المذاق. ودابا البنات خليكم مع الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا الطريقه ديال التحضير وندوزو للمقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير عندي هنايا 120 غرام ديال الزبده مذوبه، عندي كاس ونص ديال سكر حبيبات سنيده، قشور ديال حامضه كبيره، 3 البيضات، 2 ديال الخمارات، وقبصه ملح. اول حاجه غادي نبداو بها، غادي نخوي هذيك الزبده اللي ذوبت، نضيف عليها سنيده كاس ونص. الا كنتو كتبغيو شويه ناقصه في الحلاوه تقدروا ديروا غير كاس صافي بلا ما تزيدوا داك النص. قشور ديال الحامضه صافي، وكنخلط كنستمر هكا في التحريك. نضيف قبصه ديال الملح. وبالنسبه للبيض غادي نبدا نضيف بالبيضه ما نضيفهمش كاملين دقه واحده، نضيف الاولى ونحرك الثانيه هكاك حتى كنسالي دوك 3 البيضات صافي. ودابا غادي نضيف كاس ديال الدقيق، كاس واحد صافي ما غتزيدوش عليه. نضيف دابا الخماره صافي وكنخلطهم مزيان. شوفوا دابا القوام ديالها كيفاش كيكون في الاخر. صافي كاس واحد، ما تضيفوا حتى حاجه، صافي غير كاس راه كافي لهاد القياس ديال هاد المقادير اللي عطيتكم. صافي دابا غادي نجيب المول، انا دهنته بالزبده ودرت ليه شويه ديال الدقيق. بغيتو ديروا غير الزبده بلا ما ديروا دقيق ما ديروش. صافي غادي نكب الخليط ديالي هنا في المول. غادي نسخن الفرن على درجه حراره 170 لمده 20 دقيقه صافي. ومني نخرج نتلاقاو ان شاء الله باش تشوفوها. بين ما طابت لينا الكيكه غادي نوجدوا هذاك الصوص اولا كلاصاج ولا كيفاش كتسمي، المهم باش كنسقيها انا. غادي نجيب جبانيه ندير فيها واحد 2 معالق كبارين ديال سكر كلاصي، ونضيف عليهم حامضه اولا نصف حامضه اللي بغيتو. انا كنبغي المذاق ديال الحامض كيعجبني، انا ضفت نص حامضه عصرتها مزيان. وغادي نخلطهم مزيان مزيان حتى المهم هاد اللعيبه اللي كنسقي بها انا كتزيد كتعطي المذاق ديال الحامض. كيعجبني المذاق يكون مجهد، يعني كيجي المذاق ديال رائع، كيجي زوين بزاف. بغيتو تجربوها، بغيتو تسقيوها صوص ديال الشوكولات ولا بغيتو دهنوها غير بالناباج ولا كونفيتير، يعني الاختيار كيبقى لكم. انا كنخوي فوق منها هاد الصوص اللي كنصايب. وهذا هو الشكل النهائي ديالها كيفاش كتجي رائعه. البنات العشاق اللي كيعشقوا النكهه ديال الحامض راه هذه زعما راه كتجي خطيره، جربوها ما غاديش تندموا. صافي غادي نسقيها دابا. تزيين البنات راه كيبقى اختياري، ذوقوا باش ما بغيتو صوص الشوكولات، اللوز ايفيلي اللي عندكم، يعني اللي عندكم ذوقوا بيه. انا غادي نذوق غير بهذا الصوص. وغادي نحك عليه واحد شويه ديال الجلده ديال الحامض، غادي نحكها من الفوق صافي. وبالصحه والراحه. كنتمنى البنات تجربوها، غادي تعجبكم بزاف. الا كنتو اول مره تشوفوا القناه ديالي ما تنسوش تشتركوا بها وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد الوصفات، ولايك وكومونتير باش تزيدوا تشجعونا ونعطيو المزيد والمزيد. تهلاو في راسكم بزاف، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.